لما تبص على منتخب فرنسا وهو بيرفع كاس العالم او انجلترا وهي بتلعب في اليورو، اول جمله بتيجي في دماغك ودماغ اي حد قاعد جنبك ان دول مجنسين واوروبا بتسرق مواهب افريقيا. الجمله مريحه وسهله، ولكنها مش صحيحه 100%. مش عشان اوروبا ملائكه وبتوع حقوق انسان، لا طبعا، ولكن لان الموضوع قاعد بكتير من مجرد باسبور بنديه لاعب جامد عشان يلعب باسمنا. اوروبا ما بقتش تجنس اي حد، ولكنهم بيدفعوا فاتوره تاريخيه وسياسيه واقتصاديه قديمه قوي وبتسددها دلوقتي في الملعب. في الحلقه دي من سؤال في كاس العالم هنشوف مع بعض ازاي قرار محكمه في التسعينات قلب الكوره لتجاره بني ادمين، وازاي الاحتلال ممكن يكسبك كاس عالم بعد ما ينتهي بنص قرن. وهندخل رحله جوه ضواحي باريس وبرلين عشان نشوف ازاي الفقر والعزل الاجتماعي هم اللي صدروا اغلب نجوم العالم الحاليين قبل ما الاكاديميات الاوروبيه تصنع منهم وحوش في الملعب. وهنشوف ازاي افريقيا والعرب بقوا بيعملوا ثوره مضاده عشان يستردوا حقهم ويضربوا اوروبا بنفس الاسلحه اللي اتصرف عليها الملايين. وفي الاخر نتعرف على اللاعب نفسه ونشوف الوجع والصراع النفسي اللي بيعيشه ناشئ عنده 18 سنه، وازاي هناك بتختلف المعامله واعتباره مواطن كامل الحقوق طول ما هو بيكسب ويجيب بطولات، او كمهاجر منبوذ في الشارع وعلى السوشيال ميديا في ساعه الهزيمه. هات الغدا بتاعك وكوبايه الشاي التمام وركز وفتح لي دماغك قوي، لاننا حرفيا داخلين على مدعكه. جهزت خلاص؟ بنا صديقي. عشان نبدأ القصة صح ومن أولها لازم نهد الأول الفكرة اللي مزروعة في دماغك ودماغ جيل كامل عن فكرة المنتخب النقي. لو رجعنا بالزمن للحرب العالمية الثانية أو حتى الستينات والسبعينات، كان المنطق السائد عند مشجعين الكورة إن مثلا منتخب إيطاليا يعني لعيبة ملامحها وجيناتها إيطالية بنسبة 100%، ومنتخب ألمانيا يعني ألمان شقر بعيون زرقاء، وإنجلترا يعني إنجليز بضان عادي. الناس بتتعامل مع المنتخبات على إنها بتمثل العرق، وفكرة النقاء دي عمرها ما كانت موجودة في تاريخ الكورة. العالم من يوم ما اتخلق وهو قايم على حركة البشر، حروب بتغير حدود البلاد وموجات هجرة بتغير ملامح شعوب كاملة. فقارة أوروبا نفسها عبارة عن خلاط من الهجرة القديم جدا حصلت ما بين الدول وبعضها، بس لأن الملامح كانت قريبة من بعض فما كانش حد بياخد باله. في الثلاثينات والخمسينات لما كان لاعب من أمريكا اللاتينية وأصوله أوروبية يروح يلعب لمنتخب إيطاليا أو إسبانيا، محدش كان ساعتها بيقول إن دول بيسرقوا اللعيبة لأن بشرتهم بيضة وملامحهم شبههم. وبما إن الكورة صناعة زي أي صناعة، فمن أول يوم الكورة ما بتسألش عن شجرة العيلة، ولكن عن حاجة واحدة بس، وهي انت بتتمرن فين وهتخدم انهي منظومه. هيجي واحد يقول لي طب ما قطر مجنسه لعيبه وفرنسا برضو عادي، هي قطر بنت البطه السوداء يعني؟ اقول لك لا، لان في فرق كبير. بص يا سيدي، اللي عملته قطر وبعض دول الخليج واسيا في فترات معينه هو تجنيس رياضي بحت. يعني ايه؟ يعني نجيب لاعب برازيلي او افريقي او لاتيني، لاعب جاهز ومتشطب سوبر لوكس في بلده، ويقعد عندنا كام سنه نخليه يستوفي شروط الاقامه، نديله الباسبور وينزل يلعب للمنتخب على طول. واللاعب ده ملوش اي علاقه ثقافيه او اجتماعيه بالبلد، ما شربش من نيلها، ما جربش يغني لها، ما جربش في عز ما يحزن يمشي في شوارعها ويشكلها. اسف سرحت شويه. تعال بقى للنموذج الاوروبي. هل فرنسا راحت الكاميرون اشترت امبابي وهو عنده 20 سنه؟ هل انجلترا راحت نيجيريا اشترت بوكايو ساكا وهو مكسر الدنيا هناك؟ لا، ما حصلش. اللعيبه دي اتولدت في مستشفيات باريس ولندن، جريت في شوارعها ودخلت مدارسها وبيتكلموا فرنسي وانجليزي بلكنه اهل البلد الاصليين. هم قانونيا وثقافيا ولاد البلد دي بنسبه 100%. اوروبا مش بتشتري لعيبه جاهزه، ولكنها دول تعتبر جاذبه للهجره، فالاب والام هاجروا من زمان والجيل الثاني والثالث طلعوا هناك، فالمقارنه هنا تقدر تقول انها ما تنفعش اساسا. طيب هو ما فيش قوانين تقلل الموضوع؟ هقول لك طبعا لازم يبقى فيه، علشان الموضوع ما يبقاش سداح مداح واي دوله معاها قرشين تصحى الصبح تشتري 11 لاعب برازيلي وتعمل بيهم منتخب. فالفيفا حطت شروط واضحه ومحدده. يعني عشان اي لاعب في العالم يلبس تيشيرت منتخب ويلعب له، الفيفا بتقول لك لازم يستوفي شرط من 4 مالهمش خامس. يا اما اللاعب نفسه يكون مولود على ارض البلد دي، يا اما ابوه او امه يكونوا مولودين هناك، يا اما جده او جدته، او الحل الاخير انه يكون عاش في البلد دي 5 سنين متواصله بعد ما يختم سن ال 18. فالفيفا لما حطت الشروط دي ما كانتش عاملاها حبا في سواد عيون اوروبا، ولكن كمحاوله لحمايه اللعبه من انها تتحول لسوق مفتوح للي يدفع اكتر. بس اللي حصل ان الدول الاوروبيه لقت الشروط دي على مقاسها من غير ما تخالف القانون في اي حاجه، وده ببساطه لان عندهم ملايين المهاجرين اللي عايشين على ارضهم بقالهم زمن، واولادهم واحفادهم مستوفين الشروط دي بالولاده والنشأة. فاوروبا تقدر تقول الناس استغلت الشروط دي عشان تخدم منتخباتها، والانديه والاتحاد الاوروبي عملوا حركه صايعه جدا غيرت اللعبه، اخترعوا قانون اسمه الهوم جرون او اللاعب المحلي. القانون ده نزل بفرض على الانديه، قال لهم انتوا بالصلاه على النبي كده معاكم ملايين وبتشتروا نجوم من كل حته في العالم براحتكم،
بتاعتكم، بس غصب عنكم بقى لازم تسجلوا في القايمة عدد معين من اللعيبة اللي تأسسوا جوه أكاديمية النادي بتاعكم، أو على الأقل اتدربوا في أكاديميات البلد بتاعتنا، وهم عيال صغيرة لمدة 3 سنين قبل ما يتموا ال 21 سنة. فالأندية لقت نفسها في ورطة، طب هنجيب عدد منين نربيهم في الأكاديميات عشان نقدر نستوفي الشروط دي؟ فبدل ما يلفوا الكوكب ويصرفوا ملايين، بصوا تحت رجليهم على أحياء المهاجرين والضواحي الفقيرة واللي مليانة عيال بتلعب كرة ليل ونهار في الشوارع هناك ببلاش. وعلشان من هنا تبدأ السبوبة الحقيقية، الأندية بقت تلم العيال من المناطق دي وهم 8 و9 سنين وتدخلهم الأكاديميات عشان تضمن أول ما يكبروا يتسجلوا في قائمة الفريق كلاعب محلي. المنظومة دي صنعت جيل كامل من المهاجرين متأسس على أعلى مستوى تكتيكيا وبدنيا، والموضوع في العصر الحديث ما بقاش مجرد انتماء وحب في تيشيرت البلد وخلاص، ولكن الجنسية اتحولت في كرة لعقد عمل صريح. الباسبور اللي في جيب اللاعب هو اللي بيحدد قيمته في السوق هتوصل لفين. يعني مثلا لاعب انجليزي عادي جدا تلاقي سعره عدى 100 مليون استرليني لمجرد ان معاه الباسبور ده، وهيتحسب لاعب محلي في قائمة فريقه، في حين ان لاعب تاني قد يكون اعلى منه في كل شيء بس من بره اوروبا، فيوم ما يتمعظم قوي يعني هيبقى بكام؟ وده لانه هيشغل مكان لاعب اجنبي في قائمة الفريق وهيعمل زحمة للأندية. 1945 الحرب العالمية بتنتهي وفرنسا طالعة من المعمعة دي بمدن متهدمة ومصانع واقفة ونقص في الأيدي العاملة، لأن جيل كامل من الشباب الفرنسي مات في الحرب. فرنسا لقت نفسها في موقف صعب جدا، بلد محتاجة تتبني من أول وجديد. فهنا الحكومة الفرنسية فكرت في المصلحة وبصت على المستعمرات القديمة في شمال وغرب أفريقيا، فتحوا الأبواب على البحري وبدأوا يستقطبوا العمالة عشان يساعدوا في إعادة الإعمار. ملايين من العمال الأفارقة شدوا الرحال لباريس ومدن فرنسا الكبرى. الناس دي ما راحتش هناك عشان تعيش في رفاهية، ولكن راحوا يشيلوا الطوب ويحفروا الأنفاق ويبنوا العمارات والمصانع ويعملوا كل الأشغال الشاقة اللي المواطن الفرنسي وقتها ما كانش عاوز أو قادر يعملها. الحكومات وقتها عشان توفر لهم سكن رخيص وما يختلطوش بأهل البلد الأصليين بنت لهم مجمعات سكنية ضخمة على أطراف المدن اللي هي الضواحي. العمال دول استقروا واتجوزوا وخلفوا، والأولاد والأحفاد طلعوا لقوا نفسهم في بيئة معزولة وفقيرة بره دايرة المجتمع الفرنسي المرفه. فالرفاهية الوحيدة في البيئة القاسية دي كانت كرة القدم. وطبعا في الآخر زي ما احنا عارفين بعد عقود من الزمن بتكسب كأس العالم فرنسا في سنة 98 و2018، وكله بفضل أولاد وأحفاد العمال المهاجرين. وبنفس التفاصيل تقريبا بتحصل مع بريطانيا. 1948 بعد الحرب ب3 سنين بريطانيا كانت بتمر بنفس ظروف فرنسا، فبعتت سفينة شهيرة اسمها امباير ويندرش لجزر الكاريبي وتحديدا جامايكا، وجابت أول موجة هجرة شرعية ضخمة من هناك عشان يشيلوا الشغل التقيل على كتافهم. وفتحت بريطانيا الباب لمهاجرين من مستعمراتها في غرب أفريقيا زي غانا ونيجيريا، واستقروا في أحياء بسيطة في مدن زي لندن وبرمنجهام، واشتغلوا في أصعب الظروف عشان يبنوا اقتصاد بريطانيا اللي كان بينهار. من قلب البيوت البسيطة دي طلع الجيل الثاني والثالث، وأشهرهم مثلا رحيم ستيرلينج اللي اتولد في جامايكا وهاجر وهو عيل صغير، وبلينجهام اللي أمه كانت من جامايكا، وبوكاي ساكا اللي أبوه وأمه هاجروا من نيجيريا. وأنت صدقت اللي قالك ما تاخدوش في الفانتزي عشان عنده من أفريقيا. فالمهم إن النتيجة الحتمية كانت منتخب إنجليزي قوي ومليان تنوع تحت اسم الأسود الثلاثة. أمال ما بياخدوش المونديال ليه؟ جاوبنا على السؤال ده في حلقة الجيل الذهبي لإنجلترا، تقدر تشوفها من الآي اللي فوق. ولو ركبت خط المترو الثالث لأمستردام، فهولندا عندها قصة أغرب بكتير مع مستعمرة صغيرة جدا في أمريكا الجنوبية اسمها سورينام، بلد ما كانش حد يسمع عنها ولا يعرف هي فين على الخريطة أصلا. لما سورينام أخذت استقلالها في السبعينات، نص سكان البلد تقريبا لموا شنطهم وهاجروا على هولندا هربا من الفقر. والمفاجأة بقى إن الهجرة دي بالذات هي اللي صنعت تاريخ هولندا الكروي من الصفر. ولولا المستعمرة الصغيرة دي ما كانش زمان هولندا دلوقتي أخذت بطولتها الوحيدة في التاريخ يورو 88. والبطولة دي اللي جابها لهولندا هم أولاد المهاجرين دول، رودخولت وفرانك ريكارد وغيرهم. ولما تعدي السنين ويطلع جيل التسعينات الأسطوري بتاع أياكس، هتلاقي برضو إن الأعمدة الرئيسية للمنتخب وللنادي هم أولاد سورينام، كلارين سيدورف، باتريك كلويفرت، إدغار ديفيدز وغيرهم طبعا. فملخص كل ده إن الدول دي استفادت بالاحتلال حتى لو بعدها بنص قرن. بالمناسبة يبقى أول تكون بتتفرج ولسه ما عملتش اللايك وسبسكرايب لحد دلوقتي. سنة 2000 الألمان دخلوا بطولة اليورو بمنتخب أعماره كبيرة. الكرة بتاعتهم كانت عقيمة وبطيئة وما فيهاش ريحة الإبداع، والنتيجة كانت فضيحة وخروج مهين من دور المجموعات بنقطة واحدة وجول يتيم في 3 ماتشات. الألمان اكتشفوا إن جيناتهم الكروية القديمة القايمة على البدنية والالتزام والجرينتا ما بقتش تأكل عيش لوحدها وسط العالم اللي بيتطور بسرعة، فقعدوا يخططوا. وهنا القرار ما كانش مجرد تغيير مدرب ووكالة اتحاد الكورة، ولكن يغيروا قوانين الدولة السيادية نفسها عشان تخدم الكورة في الآخر. هتقول لي إزاي؟
اقول لك لازم تعرف ان قبل سنه 2000 القانون الالماني لمنح الجنسيه كان ماشي بمبدا اسمه قانون الدم. يعني ايه؟ يعني عشان تاخد الباسبور الالماني وتبقى مواطن شبه توني كروس فلازم ابوك او امك يكونوا المان، لانك لو اتولدت في المانيا لاب وام غير المانيين فالقانون مش هيعتبرك الماني ومش من حقك تمثل المانيا وتروح تشوف لك اي صرفه بقى بعيد عننا. فالحكومه بالتنسيق مع اتحاد الكوره فقاموا واخدين قرار سياسي وعملوا قانون الارض من اول يناير سنه 2000. اي طفل اتولد على ارض المانيا بياخد الجنسيه ويبقى الماني كامل الحقوق بغض النظر عن جنسيه ابوه وامه. بالتوازي مع شقلبه القانون دي فالاتحاد الالماني فرض قرار على كل انديه البوندسليجا بفتح اكاديميات حديثه لتطوير الشباب في كل مكان، وبداوا يبعتوا الكشافين يفتشوا في احياء المهاجرين الاتراك والافارقه والعرب على المواهب المدفونه دي، وده مش كرم او حبا فيهم طبعا ولكن لتقويه المنتخب الوطني. والنتيجه ان بعد 10 سنين المانيا بتنزل مونديال 2010 بمنتخب قوي جدا بيلعب كره ممتعه وسريعه مليانه عناصر مميزه جدا زي مسعود اوزيل التركي وسامي خضيره التونسي وجيرين بواتينج الغاني. وبفضل الثوره اللي عملوها بترفع كاس العالم المانيا في 2014 في قلب البرازيل، ولحد النهارده المانيا مستفاده من القانون ده بلعيبه كتير جدا زي سانيه وجنابري وموسيالا وروديجير وجندوجان وغيرهم كتير. وزي ما ذكرنا في اول الحلقه ان اولاد المهاجرين دول ما اتولدوش في الشانزليزيه او مدينتي ولكن ضواحي فقيره ومهمشه، فلعب الكره كان في مساحه ضيقه جدا وتحت ضغط بدني عنيف طلع نوعيه لعيبه عندها مقاومه للضغط العالي، لاعب بيعرف يكلفتك ويطلع من تحت الضغط بكل سهوله، لعيبه زي رياض محرز وديمبلي مثلا. وهنا بقى النظام الرأسمالي الكروي في اوروبا شم ريحه المصلحه وقرر يحول الفقر ده لمنظمه على اعلى مستوى. الاكاديميات الكبيره زي كليرفونتين في فرنسا بدات تتعامل مع اطفال المهاجرين في سن 10 سنين كانهم حقول نفط لازم نستفيد منه باقصى استفاده، ما هو مش هنطلع من المورد بلا حمص. الانديه بقت تاخد الطفل من ضواحي يقيسوا مرونه العضلات وقوه الاندفاع والقدره على التحمل وغيرهم من الحاجات المهمه، فتقدر تقول انهم اخدوا الجينات البدنيه الافريقيه اللي بتمتاز بالسرعه والمرونه ودمجوها بالتاسيس التكتيكي الاوروبي مع نظام غذائي وطبي. وطبعا المنظومه دي مش مبنيه على قوه الصداقه وحقوق الانسان لان الموضوع ليه جانب قبيح وعنصري جدا. على سبيل المثال للحصر في سنه 2011 القضيه المعروفه باسم قضيه الكوتا السريه. في السنه دي موقع صحافي فرنسي سرب تسجيلات صوتيه لاجتماع سري حصل جوه اتحاد الكوره وبحضور لوران بلان مدرب منتخب فرنسا، وقالوا بالنص ان النظام الحالي بينتج لعيبه بنمط بدني افريقي قوي مزدوجين الولاء، يعني بالبلدي كده زينا من الفلح ده وعاوزين عيال بيضه مسبسبه كده. لكن في النهايه الخطه السريه دي فشلت وما قدروش يطبقوها لسبب بسيط جدا، وهو انهم لو استغنوا عن مواهب المهاجرين دول مش هيشموا بطوله واحده، فالموهبه فرضت نفسها بالغصب عن العنصريه. عشان كده الفوز بالبطولات بيتحول لمخدر موضوعي بتستخدمه الحكومه كقوه ناعمه مزيفه. يعني اول ما فرنسا خدت مونديال 98 السياسيين رفعوا اشعارات ان كلنا واحد وقالوا بص الكرة ازاي وحدت المجتمع والكل عايش في تبات ونبات. خدت ايه فرنسا بسكوتك؟ ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكره بشروطك، دي بشرة خير. ويعني دي حنجره اللي حضرتك بتتكلم بيها. في كأس العالم الأخير قطر 2022 الناس كلها كانت بتتكلم عن إن فرنسا بتستورد لعيبة من أفريقيا، بس الحقيقة الموثقة بالأرقام كانت بتقول العكس تماما، لأنهم في المونديال ده كانوا أكبر دولة مصدرة للعيبة في العالم كله. كان في 53 لاعب اتولدوا وتربوا على أرض فرنسا وبيلعبوا في البطولة ولكن مش لفرنسا، ل10 منتخبات تانية تتنهم تقريبا من افريقيا والعالم العربي. منتخبات زي تونس والمغرب والسنغال والكاميرون دخلوا البطوله دي بقلب جامد وبلعيبه واكلين وشاربين كوره في افضل اكاديميات فرنسا. والموضوع ما وقفش عند مجرد مشاركه، لاننا شفنا مثلا تونس بتنزل الملعب وتكسب فرنسا نفسها 1-0 بهدف مين؟ وهبي الخزري اللي اتولد في اجاكسيو الفرنسيه ولعب في كل انديه فرنسا تقريبا. السنغال برضه نزلت المونديال بنص فرقه من الضواحي الفرنسيه. طب الكلام ده حصل ازاي قانونيا؟ اقول لك ان زمان الفيفا كان عنده قانون غبي، لو لاعب لعب لثانيه واحده فقط في ماتش رسمي مع منتخب اوروبي وهو عنده 17 سنه فخلاص ما بقاش من حقه يلعب اي منتخب تاني طول حياته. فالدول الافريقيه وعلى راسهم المغرب دخلوا في حرب قضايا وضغوط داخل الفيفا لحد ما نجحوا يشقلبوا القانون ده تماما. التعديل الجديد بقى بيقول لك ايه؟ لو اللاعب لعب اقل من 3 ماتشات مع المنتخب الاول تحت سن ال21 وما كانش فيهم ماتش في بطوله مجمعه زي كاس العالم او اليورو من حقه يغير جنسيته الرياضيه ويرجع لحضن بلده الاصلي. الحركه دي فتحت الباب لالاف الطيور المهاجره انها ترجع لبيوتها الاصليه من تاني. الموضوع ما وقفش عند القوانين بس، فمنتخبات زي المغرب والجزائر وتونس ما بقوش قاعدين حاطين ايدهم على خدهم،
مستنيين الواد لما يرفضوه في اوروبا ويجروا وراه يجيبوا المنتخب. لا، دول عملوا شبكات كشافين كبيره في اغلب اوروبا، في مدريد وامستردام وباريس وبروكسل. فالكشافين دول شغلهم الشاغل يلفوا على اهم المواهب من مزدوجين الجنسيه، ويروحوا البيت اللاعب يقعدوا مع امه وابوه ويقنعوا اللاعب نفسه انه في بلده الاصلي هيبقى ملك متوج، علشان يضمنوا الولاء بدري قبل ما الاتحاد الاسباني او الهولندي يشم الخبر. مونديال قطر 2022 ملحمه المنتخب المغربي اللي كتب التاريخ ووصل نص النهائي كاول منتخب عربي وافريقي يحقق الانجاز ده. المغرب في البطوله دي عملت ايه؟ نزلت الملعب وهزمت بلجيكا واسبانيا والبرتغال. كسبتهم بمين بقى؟ أشرف حكيمي اللي اتولد وتربى في مدريد وتأسس في أكاديمية ريال مدريد، حكيم زياش خريج مدرسة الكرة الهولندية في أياكس، سفيان بوفال ووليد الركراكي نفسه أولاد النظام الفرنسي. وعندنا هنا في مصر بدأنا نستجيب للحوار ده ونبدأ نهتم بمزدوجين الجنسية، وأول البشار كان اللاعب هيثم حسن. صحيح الموضوع متأخر جدا، بس في المستقبل نتمنى إننا نستفاد كتير من الموضوع. فالمهم إن أوروبا لقت نفسها في وضع يجنن، هم اللي طوروا من اللعيبة والمنتخبات التانية أخذت المنتج على الجاهز، والسحر انقلب على الساحر. القصة اللي حكيناها دي والشد والجذب بين القوانين ومسؤولين الكورة بتخلينا ساعات ننسى أهم حاجة في الفيلم ده كله، الإنسان، اللاعب نفسه اللي واقف بطوله في نص المعمعة دي. خلونا نشوف مع بعض دماغ اللاعب ونعرف الصراع النفسي المعقد اللي بيعيشه ناشئ لسه ما كملش 20 سنة في ملاعب أوروبا. الواحد من دول أول ما يبدأ يظهر بيصطدم بالنفاق الجماهيري. لعيبة زي بنزيما ولوكاكو وأوزيل ليهم تصريح مشابه، وهو إننا لما بنكسب بنكون مواطنين ومن أهل البلد، ولما بنخسر بنكون مهاجرين. الجماهير في أوروبا بتتعامل مع أولاد المهاجرين بصك وطنية مشروط، وطنيتك صالحة في المدرجات لحد أول إخفاق أو أول ضربة جزاء تضيعها. فاكرين طبعا اللي حصل مع بوكايو ساكا وراشفورد وسانشو في نهائي يورو 2020 ضد ايطاليا؟ طول البطوله هم ابطال انجلترا، واول ما ضيعوا البلنتيات في النهائي فالسوشيال ميديا اتقلبت في لحظات، وهوجه بقى من العنصريه، وبقوا في نظر الجماهير انهم المهاجرين السود اللي ضيعوا حلم البلد. ولكن اصلا علشان اللاعب يوصل المرحله دي ويقف على نقطه الجزاء ويشوط بيلن في اهم بطوله قاريه بالنسبه للبلد، فهو بيمر قبلها بحرب نفسيه تانية خالص. تخيل معايا عيل عنده 17 سنه مكسر الدنيا في اكاديميه اوروبيه كبيره والاتحادين بيكلموه في نفس الوقت. لما بتيجي لحظة الاختيار المصيري فالصراع ده بينفجر جوه دماغه. قرار زي ده ما بيكونش كرة وبس، ولكنه سؤال وجودي معقد جدا. انا هنتمي لمين فيهم ومين اللي هيكسب في الاخر جوه دماغي؟ بس عشان نكون منصفين وما يبقاش كلام كله عواطف ودراما، لازم نبص على الوش التاني للعمله، وهي البراجماتيه والبيزنس البحت. لان الكره في النهايه مهنه واكل عيش، واللعيبه في العصر الحديث بقت بتبص للموضوع بحسبه الورقه والقلم، ما فيهاش مشاعر. لما اللاعب يختار يمثل منتخب زي فرنسا او انجلترا بدل بلده الاصلي، فهو مش شرط يكون بايع القضيه، فهو في الحقيقه بيختار اكتر حاجه تامن مستقبله ومستقبل اولاده واحفاده كمان. اللعب للمنتخبات الاوروبيه الكبيره بيضمن لك ان سعرك في السوق يكون دايما في العلالي، وعقود الرعايه من الشركات العالميه تنزل عليك زي الرز. وفوق كل ده بتضمن فرصة حقيقية وملموسة انك تنافس على البالون دور كل سنة وتلعب في الادوار النهائية لكأس العالم واليورو وتدخل التاريخ. حسبة بيزنس كروي بحت بتخلي لعيبة كتير تقفل باب العاطفة وتختار اللي يوصلها لقمة المجد التجاري والرياضي برضه. وهنا بقى لازم احنا نطلع من فخ القالب اللي حطينا نفسنا فيها ونفهم طبيعة الجيل الجديد، لاننا عاوزين نشوف لاعب يكون حاجة واحدة بس، يا اما فرنسي يا اما جزائري يا اسباني يا مغربي. بس الحقيقة ان الانسان ده جواه كل الحاجات دي مع بعض ومن غير ما يحس باي تناقض. عادي جدا في عالمنا النهارده تلقى اللاعب الافريقي او العربي الاصل والجينات مسلم الديانة ومعاه باسبور اوروبي وثقافته وطريقة لبسه وكلامه فرنسي أو إنجليزي. هم تركيبتهم كده انصهار كامل لكل الثقافات دي في شخص واحد، والملعب هو المكان الوحيد اللي بيستوعب التركيبة المعقدة دي من غير ما يطلب منه يختار لون معين. فمن الآخر يا صديقي، الكورة في زماننا تقدر تقول إنها ببساطة فكرة إن يكون فيها نقاء العرق والدم جوه الملاعب صعبة جدا، واللي بيكسب بطولات النهاردة اللي بيكسب هو اللي عنده قوة في السعي وخطة حقيقية للتطوير والقدرة على إنه يستوعب التنوع ده كله ويطوعه لصالحه جوه الملعب. المنتخبات أصبحت مراية للنظام الاقتصادي والسياسي والإداري للدولة. وانا المايك يروح لكم انتوا. لو انت ناشئ ومكسر الدنيا في ملاعب اوروبا وجات لك لحظه الاختيار، هتروح ورا عاطفه بيتك واهلك وبلدك الاصلي، ولا هتختار البيزنس والفلوس وتامين مستقبلك لسنين كتير قدام؟ وهل انتوا شايفين اللي بيحصل ده سرقه علني للمواهب، ولا المنتخبات دي عرفت تستغل التنوع لصالحها؟ هستنى اراكم في تعليقات.